مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم هو تتمة للفيديو السابق اللي كيخص لونيتي 5 بالنسبة ليزابرونتيساج بالنسبة لثالث ابتدائي. اذا لا سومين اذا غادي نكملوا بخصوص الدرس السابق اللي هو جولي. اذا غادي نديرو جولي اي جيكري. عفوا راه درت الفيديو في الاخير لقيت انني راسي ما كنديروش، بقى عندي اشكال بالنسبه انني نشد الكاميرا ونصور. اذا سولي سكي على ميم سونس على فراز دو تكست. اذا قالك غتسطر على اللي عنده نفس المعنى لا ميم سونس، اذا نفس المعنى كو لا فراز دو تكست، نفس المعنى اللي في لا فراز، يعني في الجمله ديال النص. شنو هي الجمله ديال النص؟ الجمله ديال النص هي هذه: il est très précieuse très précieuse. اذا هي il est très précieuse يعني كيمعنيو على الماء. اذا الماء l'eau est très précieuse. اذا هذه هي الجمله. اذا l'eau est très précieuse. اذا واش هي؟ l'eau est très chère يعني الماء غالي، او l'eau est très polluée الماء متسخ او ملوث. l'eau est très salée ولا الماء جد مالح. اذا بطبيعه الحال هي الماء est très cher الماء هو غالي جدا. اذا غنسطروا على هذه الماء غالي جدا. اذا نمر الى التمرين رقم 2 التمرين رقم 6 ريكوبي لو تكست. اذا غنعاودوا كتابه هذا النص. ها هو نعاود الكتابه ديالو ريكوبي لو تكست اون رومبلاسون، وغادي نعوضوا لي زيماج. هاد لي زيماج هادو غنعوضوهم باش باغ لي مو كوريسبوندون، غنعوضوهم بالكلمات المناسبه. اذا هاهي l'eau permet de se laver, de faire la vaisselle. إذا هي la vaisselle. De produire l'électricité. إذا l'électricité. D'irriguer les champs. D'éteindre le feu. D'arroser les plantes. إذا هادو les plantes. Et de rafraîchir la soif des animaux. إذا هذا في كل بسيط جدا. إذا فقط غتعوضوا هاد الصور اللي عندكم هنا بالكلمات المناسبة. إذا بسيطين جدا. إذا الآن نمر إلى التمرين رقم 7. إذا التمرين رقم 7 أنا خدمته. إذا فقط أنني كنت كنصاوب الفيديو وفي الأخير لقيت أنني للأسف ما شغلش الكاميرا. إذا complète avec L apostrophe le la les. إذا غنبداو بأول وحدة. إذا عندنا هنا إذا غتكون L apostrophe est essentiel à la vie. Il joue un rôle important que ce soit pour les animaux. إذا les animaux علاش درنا لي؟ لأن عندنا هنا X à la fin. X كتمثل بحال S au pluriel. إذا les animaux les plantes S à la fin. إذا les و L apostrophe علاش؟ لأن عندنا H كنحسبوها بحال لي فويل. اذا ايضا غنديرو ابوستروف. لو devoir de chacun est de préserver cette ressource. اذا هذا فيما يخص هذا التمرين. اذا الان نمروا التمرين رقم 8 ريكوبي لا فراز، يعني غنعاودو نكتبوا هاد لا فراز هذه، ولكن الاهم في كتابه هاد لا فراز اننا نكتبوها ونحترموا هاد المعايير اللي عطينا ديال الاسطر. اذا غنبداو نكتبوها من هنا حيت دايرين لنا نقطه هنا. اذا لو est très important pour l'être humain. Virgule. Les animaux et les plantes. Les animaux et les plantes. كما كيكتبوا هنا les animaux et les plantes. فقط هكذا. إذا مشاهدي الكرام، هنا تنتهي الحصة ديال لا ليكتور ولا جو لي.
اذا بالنسبه لا سيمين 1 في لونيتي 5 ميزابرونتيساج السنه الثالثه. كنشكركم على تتبعكم وعلى اختياركم للقناه. ما تنساوش كيف العاده تضغطوا على لايك الى عجبكم الفيديو، وإلا عندكم شي تساؤل ايضا ولا بغيتوا شي دروس جديده. شكرا على الاستماع، الى اللقاء في فرصه قادمه.